سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي نتعلم الخياطه معا. ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم راح ندير لكم فيديو على البيل اللي راها دايره حاله في الفيسبوك والانستغرام، اللي راها طوندونس هاد الايام. يمكن تخيطوه ليكم ولا ديروه كمشروع معتمد ومربح. نبداو على بركه الله. هذا هو القماش اللي راح نخدموا به البيري، قماش كاشمير. نحتاجو باش نخدموا بيري وحده نحتاجو 28 سنتيم 30 سنتيم. نجو ندير لكم الباترو على الورق ثم نطبقوه على القماش. نحتاجو مربع كما راكم تشوفوا هذا، الطول والعرض تاعو هنايا نديرو 28 سنتيم 28 سنتيم. هنا كذلك 28 سنتيم. حطوا نقطة. نجو للنصف تاع هذه 28 سنتيم نقسموها على 2، 14 سنتيم. نحطوا نقطة ونديروا خط. نصف تاعو كذلك 14 سنتيم. هذا هو نصف القطر، 28 سنتيم القطر كامل على الدائرة، نصف الدائرة طول تاع الدائرة كامل. نحكموا هذه النقطة تاع النصف 14 سنتيم وكامل ندوروا على هذه الدائرة كامل ب 14 سنتيم. نحطوا نقطة هنايا 14 سنتيم، كذلك 14 سنتيم. نكملوا كامل هذه 14 سنتيم. نحطوا نقاط على كامل الورقة هكذا لهنايا. نزيدو نكملوا. بعد ما درنا هذو كامل النقاط، واش نجو نديرو؟ نوصلو بين النقاط على شكل دائرة. هذه هي الدائرة اللي تحصلنا عليها. البنات نعطيكم ملاحظة بالنسبة للمقص. هذا مثلا المقص اللي تقطعوا به الورق ما لازمش يتقطع به القماش. هذه هي. نجو نطبقوا على هذا القماش الكاشمير. نجو نوضعوا هذه الدائرة اللي رسمناها على القماش ونثبت بالإبر من أجل باش ما تحركناش.
هنايا واش نحتاجو 3 قطع من هاد بنفس الشكل. نحتاجو هذه تكون نخلوها هكذا هذو زوج نقطعوهم من الداخل. واش نجو نديرو؟ نجي الورقه الاولى هنايا كما قلت لكم 14 سنتيم، هنا نهبطو ب6 سنتيم ونحط نقطه، نكملو 6 سنتيم، نحط نقطه من القطر 6 سنتيم، نكملو 14 سنتيم للقطر 6 سنتيم، ستة سنتيم، 6 سنتيم، بعد ما تحصلنا على هذه الدائرة نجو نقصوها كامل. نقصو هذا ما نحتاجوش. كاينه طريقة واحدة اخرى البنات، ديروا هكذا طبقوه على 4 كذلك وتحسبوا 6 سنتيم 6 سنتيم 6 سنتيم 6 سنتيم وتصلوا بين النقاط والتقطيع بالمقص. هذه اسهل طريقة. هذا ما نحتاجوهش. واش نحتاجوه هذا. نجو نديروه هذا هو الشكل. الورقه هذه نحطوها على هذا وهذا ما نحتاجو نقطعه ثاني. واش نجو نديرو باش تجي الطريقه سهله؟ نثبت بالإبر هذا هو الشكل. خلط الورق. هذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. نزيدو نخدمو واحدة اخرى كما هذه بنفس الطريقة. تحصلنا على هذون قطعتين مع هاد القطعة 3 قطع. واش نشد هذه القطعة ما نحتاجهاش من بعد نحتاجوها. نحتاجو هذه القطعة واش نديرو الوجه على الوجه ونخيطوها كامل 1 سنتيم. اكيد نثبت بلي بانجل باش ما تهرب ليش. بعد ما خيطناها كامل دورة كاملة واش نجو نديرو؟ شوفوا كي نقلبوها هذا هو الشكل اللي نتحصلوا عليه. واش نجو نديرو؟ لازم نديرو لها القطعة اللي بقات لنا من قبل
نديرو الوجه مع الوجه ونخيطو كامل من هذه الجهة. نثبت طبعا بلي نجو نخيطو من هذه كامل للدورة. بعد ما خيطنا كامل هذه الدورة كما تشوفوا الوجه على الوجه، واش نجو نديرو؟ ما ننساوش غير بشوية بلا ما نوصلوا للخيط الخياطة. بعد ما شفتوا كما خلينا هذون، واش نجو نديرو؟ هذا اللي خيطناه لداخل نجيبوه لهنا ونخيطوه مع هذه اللي لداخل ونثبتوه بالإبر. بعد ما خيطناها من هذه، ليه البنات اللي عندهم السورجي يديروا لها السورجي، لا ما كانش ديروا لها السورفيلاج فقط. نقلبوها هكذا. نجو نديرو هنايا باش نديرو لها باش تتحكم من هنايا. واش نحتاج القطعه فيها 2 سنتيم على 4 سنتيم. نحتاج قطعه فيها 2 سنتيم 3 سنتيم على طول تاعها 6 سنتيم. نخيطوها بعد ما خيطنا هذه. واش اللي راح نديروه هنايا؟ واش نجو نديرو؟ طبقوها على 2، نحكمو النصف تاعها على 4، النصف تاعها نعلم نقطة نديرو هكذا ونخيطوها لازم لداخل، نخيطوها هكذا لداخل. هذه هي البيري البنات اللي خيطناها وتحصلنا عليها. وبعد ما خيطنا هذا الشكل كذلك شوفوا كيفاش تجي جميلة جدا وسهلة، تقدروا تخيطوها في نصف ساعة. كذلك تقدروا تعتمدوها كمشروع مربح في هذا الشتاء بلا ما راها طوندونس. اذا عجبكم الفيديو البنات ديروا لي جيم وما تنساوش تابونيو في القناة. اي سؤال ولا ما فهمتوش كش ما حاجة خلوها لي في الكومنتير، وفي امان الله.